سوار عجبتها شنطة السفر بس ما بتزبط للمدرسة. شو بس هاي كثير كبيرة هيك وجهها، ديك كانت نتفة وجهها. مرحبا متابعينا، رجعنا لكم فيديو جديد و vlog جديد. هلا بدنا نشتري اغراض المدرسة. كيفكم guys؟ ماسة مصيرة بدها تشتري اغراض المدرسة مع سوار، لاني كنت ناوية ادخلها في الحضانة بس رح تضلها مسكر الحضانة، بس يفتحوا بخليها تروح على الحضانة. ماسة ما تزعلي ماسة، okay؟ بس رح نشتري لك اكيد ان شاء الله يا ماسة، عشان اي وقت بدك تروحي مع سوار على المدرسة؟ لا بس تفتحوا الحضانات ان شاء الله بوديكي يا ماما على الحضانة. المدرسة ما فيها اشي حلو يعني للاطفال هدول، لازم للاصغار. شوفوا رطوبة، شوفوا كيف صار في الكاميرا من رطوبة. هنا وصلنا المول. سوار مصرة بدها إلسا وأنا، مع إني أنا ما بحب هيها، بس شكلها حلو على فكرة. لا أنا بدي واحدة طويلة مش هيك. لا مش هيك. ومعها lunch box كمان مع بعض، lunch box، وهاي أكيد كمان في يمكن مكتوب 5 in 1. طيب تعالي نشوف إذا في design ثاني. هاي نفس شنطتك القديمة سوار، unicorn. تعالي سوار، تعالي. شو رأيك في هذا ال unicorn؟ شوف شنطتي عليها unicorn. ماسة هاي كبيرة مش إلك ماسة، كثير كبيرة، حلوة هلا الكبار. شوفي هاي عليها شكل unicorn، شايفة؟ تعالي شيكي ماما، تعالي شيكي، تعالي بس شوي في شيء. تعالي نشوف لسه في كمان شنط. تعالي ماما، تعالي. هاي كمان إلسا وأنا تاني. شو رأيك؟ هديك أحلى، هديك أحلى وأنعم. مش عارفة ليش بدك إلسا وأنا، في كتير design ات. شوفوا هاي ما أحلاها، so cute. هاي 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 معها جرار، هاي هاي هيك هيك هاي. مش حلوة. ليش؟ حلوة حتى ألوان لونها بطيخي حلو. نروح مكان ثاني. بدك مكان ثاني ما عجبوكيش؟ شوفي كمان هاي ما أحلاها. شو؟ كثير بس للظهر، لا معها عصاية. شوي شوي، wait wait wait. شوفي سوار لول، شنط لول صار كثير حلوين. لول لول، ايش بدي اختار طيب؟ كثير حلوين. أنا بحب، أنا طبعا متابعينا صوفيا وألسا وأنا. على فكرة كثير حلوين الشنط هون سوار. ماسة هدول إلك ماسة الشنط، هدول لعمرك. يما أحلاها، بتجنن princess كات. ليش ما بتحبيها؟ شو بدك؟ بس هذيك بحبها. كثير حلوة صح؟ ليش ماسة؟ هاي منيحة للحضانة. لا. شو رأيك؟ هاي هاي شوفي اللي تحت unicorn. شيليها شيليها، هاي معهاش الترولي هاي. شوفي هاي كمان unicorn. أنا بدي إياها. ما بدي إياها، ما بدي. يا ربي سوار ولا إشي عجبها سوار، جننتني. هدولك عجبوك. هاي كمان هون unicorn حلوين. باربي. باربي؟ عجبتك؟ شوفها كثير عادية. طب كم سعرها؟ تركك من السعر، المهم تعجبك سوار. شو كم سعرها؟ لا منيحة. تعالي تعالي. بدي. شوفوا ماسة، شوفوا ماسة كيفت على الصوفية، بدها الصوفية ماسة. لا حبات حلوة. أنا بدك هاي أو مين هاي؟ بدك ماسة، كات ولا صوفيا؟ هاي حلوة عليها طاقية. بدي اياها. تبعت السفر. هاي بتيجي، wow. هاي بتيجي، لول. هاي بتيجي للسفر. أنا بدي. لول. أنا بدي للسفر. أوه، إلسا. وهاي كمان لول. أنا بدي إلسا وأنا. إلسا وأنا ماما. هدول للسفر، هدول للسفر. بس نيجي نسافر بنشتريهم. متابعين، هاي تبعت الكمامة. هاي هيك. فيها. مازا شو بتعملي؟ هاي هاي مازا. اوه ما احلاه كمان، هاي unicorn. مازا تعالي. ولا كتير في شنط حلوة. مازا تختاري أي وحدة. نبلش بمازا بعدين أنا، أول شي مازا. هاي هاي unicorn. مش هاي، مش هاي. مازا تاخذي unicorn عليها مكياج أو هاي. ما بدي هذيك. هاي لول صغيرة مازا، لإلك لول صغيرة. شو رأيك عليها star؟ يلا شو حلوين. سوار اختاري من هون. طيب. أنا كتير عجبوني كل اللي هون حلوين. شو رأيك؟ في إشي هون؟ شو رأيك في ال unicorn؟ سوار ولا إشي عاجبها، أنا من جنة الصراحة، أنا نفسي أشتريهم كلياتهم. شو صار لك سوار اليوم؟ حابب يعني. شو حابة أنت؟ احكي لي. هذيك المرة عندي رحتي هيك مكان. مكان فيه هيك، قلت لك ماما شو رأيك هاي؟ قلتي شو عليها الصورة؟ صورة لولو إلسا وأنا كمان، وجههم كتير حلو، قلت لك بدي إياها إلسا وأنا. سوار عجبتها شنطة السفر بس ما بتزبط للمدرسة. شو؟ بس هاي كتير كبيرة هيك وجهها، ديك كانت نتفة وجهها، جيبيها للمدرسة. ما بتزبط. لا بتزبط والله، كان اشتريت لك اياها، بس نيجي نسافر حاضر والله بشتري لك اياها. انا بدي اياها. طب هاي لول حلوة سوار. طب يلا تعالي نروح على مكان تاني بما انك جننتيني اليوم. واخيرا خلصنا، واخيرا خلصنا، جبنا الشنطة وال lunch box وكل اشي، بديكم اياه بالبيت. خليك. بابا بابا بدي ايش اشترينا؟ شو اشتريتوا؟ اشترينا هدول. طب تعالوا سلموا علي بالاول، تعالوا سلموا علي، جيتوا من برا ما سلمت على بابا. لكم حبيباتي، وين رحتوا تضحكوني؟ هي قالت إلسا. الله، هاي اشياء للمدرسة؟ أنا. طب استني استني ماسة، انت شو اشتريتي؟ إلسا، هاي إلسا. اشتريتي كمان إلك شنطة؟ طب انت ما بتروح على المدرسة، كيف اشتريتيها؟ بس عشان تخبيها عشان تيجي المدرسة. طبعا اللي عرفته انا انه ماسة عملت مشكلة، بدها شنطة مع انه ما بتروح على المدرسة، صح؟ بس بدك زي سوار؟ بحبك ها؟ هلا بابا بدنا نفتح هاي عشان افرجيك ايش جوات. وانا جاي افتح هاي، ما تخافوا جايز. يلا هاي كل يوم الكم. بابا بابا لانش، طلع بابا هير. وانا انت سوية، انا انسى وانا. هدول اغراض ماسة، ان انت المي وال lunch box وشنطة ال lunch box والمقلمة سوفيا. وهدول اغراض سوار، مقلمة وقنينة المي، إلسا وانا، وال lunch box وشنطة ال lunch box. وفي كمان سوار جبت لك اشي إلسا وانا، من كتاب إلسا وانا والقلم وستيكرات. احكي ما سمعت. لا ماسة ما لقيناش صوفيا، بس نلقى ماسة صوفيا بنجيب لها. بدي اياكي اشطر وحده بالصف، okay؟ okay. بدي اياكي مين؟ بابا طلع هذا تبعي كمان عشان اروح فيه على المدرسة. بعد الاكل sanitizer، هاد sanitizer يعني معقم، هاد sanitizer. شو هاد ماسة؟ معقم يعني، معقم يعني معقم. هذا بكرة. ماسة إذا فتحوا الحضانات ببعتك يا ماما، okay؟ يا بيي. شو بدك تحلي المتابعين؟ تفضلوا يا متابعين حلوان رجعتنا على المدرسة. يلا تفضل، انا اكلت كثير حلويات بس مش مشكلة كمان. ماما اكل كثير.